حيوانات الغابة. قصة فيها عبرة. تجادل الثعلب مع الحمار على لون البرسيم. الثعلب يقول أخضر، الحمار يقول أصفر. اختلفا فقرر أن يحتكم عند الأسد. قص قصتهم على الأسد. الأسد يحكم لصالح الحمار. الثعلب اشتد غيظ، قال الأسد لون البرسيم أصفر. الأسد لا، أخضر. إذا لماذا حكمت الحمار؟ الأسد حكمت للحمار لأنك تجادل الحمار. فاقتضى الثعلب وعزم أن يعمل له مكيدة. مر الأسد وأخذ يمين. الثعلب يقول سلامتك أيها الأسد. الأسد أنا مريض، أريد أن أكل لحم. الثعلب موجود. الأسد احضر لي. قال إنه موجود هنا. همس الثعلب في أذن الأسد وقال الحمار. هجما معا على الحمار وطرحه أرضا، وبدأ الأسد يأكل إلى أن شبع. وقال للثعلب أريد أن أنام، احرصه إلى أن أصحى. الثعلب فرح بنوم الأسد وقال أنا ملك الغابة، وأخذ يبطش بالحيوانات. نام الأسد وذهب الثعلب نحو الحمار وفتح رأسه وأكل المخ. استيقظ الأسد ورأى رأس الحمار مفتوح. قال يا مكار، أكلت المخ؟ الثعلب يا ملك، هل الحمار له مخ؟ الأسد لا. إذا لماذا تتهمني؟ الأسد اغتاظ وخبأ ما شعر به وقال له أنا أمزح معك. علم الأسد بما فعله الثعلب واشتد غيظا. أسد ينادي الثعلب اجلس قل لي من أصدق حيوان في الغابة؟ قال الكلب. فقال الأسد أريده الآن. راح الثعلب وبحث عنه وحضره. سأل الأسد أنا مريض وأريد أن تدلني على دواء. قال الكلب موجود. قال أين؟ قال هنا. الكلب أراد أن يستبدل صديقه الحمار من الثعلب. همس في أذن الأسد وقال إن كنت تريد الشفاء العاجل تريد لحم ثعلب. الثعلب شعر بما يقول الكلب وأراد أن يهرب. الأسد يقول للثعلب لا، أنا كرهت اللحم، أريد منك أن تعمل لي تدليك للأيدي والأرجل فقط. أنت امسك يدي وارفعهن إلى الأعلى. مسك الثعلب أيدي الأسد ورفعهن إلى الأعلى ولم يغدر فوقع تحت الأسد. الأسد ينهش في الثعلب ويقول أحيانا الأسد يفقد مخه.